مدرسة، هيدي مدرسة. مطعم، هيدا مطعم. محل، محل، هيدا محل. بيت، بيت، هيدا بيت. هيدا بيتي، بيتي. المسافة بين بيتي والمدرسة قصيرة. المسافة بين بيتي والمدرسة قصيرة. كرمال هيك في روح مشي. كرمال هيك في روح مشي. المسافة بين بيتي والمطعم طويلة مش قصيرة. المسافة بين بيتي والمطعم طويلة مش قصيرة. كرمال هيك ما في روح مشي. ما في روح مشي. بروح بالسيارة، بروح بالسيارة. المسافة بين بيتي والمحل كمان طويلة. المسافة بين بيتي والمحل كمان طويلة، فكمان بروح بالسيارة. المسافة بين بيتي والمحل كمان طويلة، فكمان بروح بالسيارة. المسافة بين بيتكن والبحر كيف قصيرة أو طويلة؟ والمسافة بين بيتكن والشغل طويلة أو قصيرة؟ والمسافة بين بيتكن والجنينة طويلة أو قصيرة؟ كيف بتروحوا؟ بتروحوا بالسيارة، تروحوا مشي، تروحوا بالباص، أو بتروحوا بالترين.